يا اهلا وسهلا الغزالات الفنات، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ويلقاكم la vidéo ديالي في احسن الظروف يا ربي. هنا بدات مباشرة مشيت للكوزينه، فقت اول حاجة بديت بها هي الكوزينه، نسيت راسي نسيت كلشي قبل ما يفيقوا وليداتي وقبل ما يفيق ليا الصغير. راكم عارفين ما شاء الله تبارك الله ثلاث الوليدات الا فاقوا كاملين دقه واحدة فراه ما كاين لا فطور لا حتى شي حاجة. المهم البنات اول حاجة بديت بها هي قلت بلاتي نخلط شوية ديال البغرير هكا نفطروا بها الصباح انا والدراري، ومحمد حتى هو عزيز عليه البغرير، كيبغي يفطر به بحال هكا، ولا فاش كيكون في الدار في العشية كيقول لي صايب لينا. المهم صراحة انا ما كيصدقش ليا بزاف، ما نكذبش عليكم ما كيصدقش ليا، ما عرفتش علاش. mais هاد المرة هادي قولوا لي نتوما واش زوين كي جاكم، واش مزيان، واش هو هذاك، واش جاني البغرير اختي زوين. المهم بقاو مع la vidéo وما تزابيوش وما تنساوش اختي ديروا ليا واحد ال like واحد التعليق يكون زوين بحالكم. ايوا يا البنات ما تديوش على الحالة ديالي، نسيت اختي ما قلتها لكم حالتي اختي. اش غادي نقول لكم، راه تبارك الله ثلاثة الوليدات راه ما سهلاش والله البنات ما ساهلين، كنقولها لكم انا. والله البنات ما ساهلين، راه فقت غادا كنجري راكم عارفين، والنوم عندي متقطع البنات، راه ما كنعش مزيان مع راكم عارفين كنرضع الدري الصغير. ايوا راكم عارفين الرضاعة الطبيعية خصك تبقاي ما ناعسه ما فايقه. المهم كنوريكم هذا راه زوين البنات، غير خذوه انا بعدا كيعجبني هاد العسل هذا هكا. صايبتي شي حاجة بحال البغرير شي حاجة بحال هكا كتستعملي فيها هذا وهاد العسل. وحتى هاد الزيت هذا زوين صراحة، كيبقى احسن زيت عندي انا بعدا، حيت راكم عارفين حنا كنشرو الزيت غير من الحانوت، يعني ما عندناش شجر في مثلا البلاد ولا شي حاجة بحال هكا، داكشي الزيت البلدي ما كاينش، حنا كناخدو غير الحانوت. المهم اختي هانتي كما كتشوفي الحالة طبيعية، ما كاين لا زواق لا نفاق، كما انا كما كتشوفوني كما الفيديو كما الواقع. ايوا المهم كبيدات، ها انا غادي نوجد الفطور لوليداتي وهانتوما معايا. ايوا ها انت اختي شفتي معايا البغرير راه كي طلعت، حتى تقولي لي اختي كي جاك، واش هو هذاك، واش مزيان، واش نقصاتو شي حاجة. المهم كلشي عليكم البنات، كلشي عليكم. قولوا لي واش جاني مزيان. انا ما عرفتش، انا كنقول احسن ملي كنت كندير قبل، حتى تقولوا لي نتوما. صافي كندير اتاي، انا مدمنه على اتاي البنات، مدمنه على اتاي سبحان الله، تربيت به في صغري صافي بقيت به هكا. وهنا غادي نحط الفطور ديالي باش الوليدات وسيم راه فايق البنات، ها باش تعرفوا فاق وجا عندي وتخاصمنا شوية. راكم عارفين خصني الدبيزه ديال الصباح ولا بدا منها، سير تغسل سير دير، لا ماما ما بغيتش، لا انا هادي ولا بدا كلشي كاع الوليدات اختي ضروري الحروبات ديال الصباح، سير تغسل، لا ما بغيتش نغسل، لا هادي، لا لبس الصنداله ما بغيتش نلبسها، راكم عارفين. صافي اختي هنا وجدت اتاي ديالي، الفطور ديالي، قولوا لي بالصحة والراحة، وبالصحه والراحة فطوركم حتى نتوما يا البنات. وصافي ايوا البنات طلعت النشر واحد الحرارة تبارك الله، راه كتبان لكم السما ما شاء الله كتبان بحال مغيمه، ولكن راه واحد الشمشه البنات، واحد الشمشه راه ما يمكنش الحرارة، زعما راه الصيف دخل، اللي بغى يعوم يعوم، اللي بغى يتبحر يتبحر، اللي بغى يخرج يخرج. انا بعدا راه ما هبطت من الصح حتى ربي قال لي صافي غدوبي هنايا، يا ربي تسمح لينا، ولكن راه بصح نيت الحرارة. طلعت كنشر مع ما يمكنش ليا، ما كنقدرش نطلع للصح والوليدات كيكونوا فايقين، غايت كيقول لك بغيت نطلع معاك ما كيجيش، الا خليته كيبقى يبكي في الدار، والصغير حتى هو ضروري خاصو يكون ناعس، ولا مهم شي واحد يكون شاد ليا غايت بالضبط. بالنسبة لفاش كيكون غايت ناعس والصغير فايق ماشي مشكل، كيبقى مع وسيم كنحطو ليه هكا في ال poussette كيبقى يحركو داكشي، كنبقى نطلع عليهم في la cour. راه البنات ضروري ما كنطلع عليه، راه دار ليا وسيم واحد لالا مصيبة حتى نعاودها لكم قصتها بوحدها يا البنات، واحد المشكل واحد المصيبة الله يستر وصافي. ايوا هذا كان بديت كنشر يا اختي، نشر يا بنات نشر، عرفتي راه تنجري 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 تنجري، كنقول جريت وما جريت. صافي بقيت كنزرب على هاد الشيء، سيري سيري يا ما تسير يا ربي، غير ما ساليت حتى ربي خرج روحي. صافي البنات هنا كنقول لكم اختي البحر، ها نتوما اللي بغا يتبحر يجي عندنا مرحبا به. مورا ما هبطت البنات مشيت كنجري باش نغسل وجهي، حيت راه بصح نيت تحرقت بالشمس. ما مولفينش الصهد، هذا هو المشكل. حنا دابا الناس ديال هنايا، انا ماشي من هنا، ولكن ملي سكنت هنا تبارك الله 6 سنين ما بقيتش مولفه داك الصهد، ديك الشمس داكشي، surtout انا كاع ما كنخرج البنات حدي الدار راكم عارفين. صافي غسلت وجهي كبيدات، جيت هنايا كنرطبو مرطب عادي، المهم مرطب اي مرطب عندك استعمليه، المهم رطبي وجهك. كندير البنات داك CeraVe يلا جبتو ماشي بزاف باش جبتو هكا، خرج ليا حبيبات صغار في وجهي سبحان الله، حتى كنقول راه مشاو، ملي كنغسل به عاوتاني كيعاود يخرجهم ليا، ما عرفتش علاش، حتى تقولوا لي نتوما. ايوا اختي الامير الصغير فايق اختي، ها هو البنات ما تصوروش بلا ما تهضروا على راسو، حيت راه انا اللي درت ليه هكاك اختي. الصايد زائد الشعر ديال الكرش اختي كيكون فيه الميكروب، يعني ما نقدرش نخليه ليه، باه ما بغاش، ولكن انا صافي حيدت ليه شعرو صراحة. ايوا هذا وكان اختي الامير الصغير ديالي اختي شويكوك، اختي كيسلم عليكم حتى هو يا اختي شويكوك حنينتي. ايوا ما تنساوش اختي تبارطاجيو الفيديو ديالي وتخليو لي واحد التعليق زوين بحالكم.